ما اصير له سيطرة. اجا الهيبة، اجا المحد شكى منه، اجا الهاجم البيت وخلى الطلابه تتراكض وراي. اجا هسه ما افتهمنا، دا تحمد بيه دا تذم بيه. ول انت وين كنت؟ ول ما تقعد بالبيت وتهجب انت؟ ول والله منجدتني، ولك راعى العرجه مقضيها طرقه طرقه. شو اسوي؟ اتصل علي المندوب وطلعت عليه. منكوب شنهي؟ هاي نوب منكوب؟ شنها منكوب يا ول؟ اهو بس ايش راح يفهمه؟ يابا مندوب خدمة توصيل، اليوم عيد ميلاده ودزولي وياه هدية. قد علي ول يا عيد ميلاد هذا يا ويل؟ ول عمرك عمر البرنه وانت مال عيد ميلاد؟ ناس العالم شو تقول علينا؟ وانت شو صدق صاير باهت انت؟ قد عذه. ترى الابن الحق على ابوه، وانت مو كان ما متلقيني بالباب، المفروض تجيب لي كيكة وتسوي لي عيد ميلاد وخلي احتفل حالي حال الناس هاي. ابشر وليدي ابشر، كانك على عيد ميلاد وكان اسوي لك. انا شبيه مو ابوك، بس عوف لها سوالفك الجايفه خلي العالم تسمع بينا ويومي يخر مري. مالك شغله يمي، انا اسوي لك. هسه نروح نجيب لنا الحمات ونسوي لنا صينية مال دليميه، ويابا ايش حياكم، ندق احسن لك من الكيك والشربه. والدحين شلون ماخذ راحته رجلي، شوف. وشنو هالريحه يا ولو؟ يا ولو اختنقت يا ربي. يا ول شنو هالريحه يا ول؟ موتوني ذول. ذاك هذا رجلي شو مسوي؟ دحج دحج متعمدين يريد يموتوني. سجل البيت باسمي، انا ابو البيت تورطت وقلت له لا، حاولوا بكل الطرق يريد يخلصون مني ذولا. والدحين شلون ماخذ راحته رجلي، شوف شوف نوب لابس لي مرموطه ما يسمونها. يا ولي شو وقت تكبرون انتوا؟ يا ولي والله ذبحتوني. يا ولي النوب صدري، يدرون بيه، يدرون بيه ربو، يدرون بيه مريض، ثم متعمدين يريد يموتوني. ماخذ راحته قاعد وحده والنوب صافين. علي من صافن؟ علي من على حظك الفقر يا ولد. تدخن نرجيله يا رجلي. لا يابا ما جاي ادخن. يا ولد من علمك؟ بس قل لي من علمك؟ ما جاي ادخن وداعتك انت بس ايش قاعد انا هنا؟ لازم الموبايل وبس قاعد. يابا انت مو طلعت. فكرني مو هنا؟ هنا انا وين اطير؟ قم. اي يابا صار. قم يلا. يا ولد ما ادري شنو هاي دايد يشربونها، هاي شنو هي النوم؟ انا اول مرة اشوفها، شكلها يخوف. هاي شنو هي يا ولو؟ ايش طلع دخان؟ يا ول والله طيبة. يا ول والله انتو ثاريكم، والله ثاريكم بيكم البلا انتو. يا ول شو ضامها علي هاي؟ ليش ما تقول له اجي اشرب وياك؟ تعال يا ول تعال، ما اسوي لي هالنوب. يا ولي يا محمد، الله عليك يا ولي، والله راح ينزل يا ولي يا محمد. والخلف والخلف يا خي جيتك تخسى. خلف تضرب خلفنا، ما عندنا غير تضرب خلف. انا اسف انا اسف، خلف خلف خسى يا خي. وين كنت يا خي؟ ما وقعت. الحمد لله على السلامة، ما بك شيء، شو ما عليك؟ الحمد لله والشكر يا خي. شنو هذا؟ كل ما بي شيء. الو ولك الو.